أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زيارة عاشوراء. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا فاطمة سيد النساء العالمين، السلام عليك يا سوى الله وابن صالح والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت مصيبتك بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برأت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سلمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله أهل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله ابن سعد، ولعن الله شمرة، ولعن الله أمة نسرجات والجمع وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عزم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني أن يرزقني تلو ثاريك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرأوا إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائهم. برأت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة مما أعدائكم والناصرين لكم الحق وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن سلمكم
وحرب لمن حاربكم وولي لمن ولكم وعدو لمن عادكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني بالبراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي إنكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب طريق مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبتي مصيبة ما عزمها وعزم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعل في مقامي هذا مما تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعلني محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبارك به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فزعف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وهي حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظلم حق محمد وآل محمد وآخر طابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايت وبايت وطارت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي هلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعنة مني وابدأ به أول ثم الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا عن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرة وعلى أبي سفيان وعلى زياد وعلى مروان إلى يوم القيامة.
سجدة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عزيم رزيته. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدقه عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا محجهم دون الحسين عليه السلام. صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد.